شفتك كذا نزلت في سناب تغريده واحده تتكلم تقول ان العنوسه زايده عندنا في المجتمع. هنا. وغير هذا الشباب الحين لو تلاحظ ما عاد قاموا يتزوجون، يعني يطولون. اولهم انا. فشنو اسباب الامرين هذولي وشنو حلولهم بحكم خبرتك وشغلك انت وابو خالد في دوامك في الاستشاره في محكمه الاسره؟ اكيد ان مرت عليك المواقف في الامور هذه، وابو خالد كذلك. فحنا نبي اليوم الحلول والاسباب، لان الموضوع هذا نتوقع انه يهم الكل، ما في شخص الا ما يهم. موضوعك يا ابو محمد مهم وجميل جدا صراحه. ليه جميل؟ مثل ما قال نضرب عصفورين بحجر، قضيه تاخر الشباب عن الزواج، وقضيه تاخر ايضا النساء البنات عن الزواج. كان قبل اسبوع نزلت تغريده، واحده كاتبه تقول طبعا هي لاحظت في قضيه زياده العنوسه في المجتمع. تقول عندنا كثير من البنات تجاوزوا ال30 ولم يطرق احد ابوابهم. ما الاسباب يا محسن؟ نبي نقول الاسباب انا والدكتور وليد. اول سبب وكلنا تدري والمشكله يا محسن؟ وين؟ في الحديث النبوي قال النبي صلى الله عليه وسلم: من اتاكم ترضون دينه وخلقه فزوجوه، الا تفعلوا تكن فتنه في الارض وفساد عريض. تدري ايش الفساد العريض هذا؟ يعني انتشار الفساد بسبب عدم تزويجنا للناس المصلحين، اللي هو الذي التزم بشرط الحسن الاخلاق والدين. راح نضطر يا محسن اذا ما وجدنا صاحب المال راح نزوج بناتنا من؟ اما نزوجهم الناس المفسدين او لا نزوجهم فتنتشر العنوسه يا محسن. طيب نبي ابو خالد تعطينا سبب ثاني من الاسباب الموضوع هذا. قبل السبب الثاني، بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد. هذا الموضوع ترى موضوع خطير. ترى العانس يطلق على الرجال وعلى المرأة. عانس يعني قال الرجال والمرأة. يعني انت عانس. انا توني ما دشيت العنوسه. ترى عمر العنوسه انا قبل لا اجي هني اطلع واشوف. هذا راح اسال بعد شوي، راح اسالك عن عمر العنوسه. اي العنوسه، تخيل معي يا ابو عبد الرحمن، الان في مصر 9 ملايين عانس على عمر 34. في السعوديه 1,090,000 عانس. بالسعوديه. بالكويت 30% عنوسه. يا جماعه هل يعقل هذا الموضوع لا يطرق؟ هل يعقل اهل الدين ما يتكلمون فيه؟ هل يعقل هالشيء هذا ان واحد مجرد بس يمر عليه مرور الكرام؟ مستحيل. يعني اللي قال ابو عبد الرحمن قبل شوي، ترى جشع الاباء مصيبه. والله اعرف وحده بنت، يعني خلينا نقول اعرفها من اقارب، يعني وقف الابو على المعرس على 500 دينار. الان البنت بلغت قبل ال60 والرجال ذاك عنده الحين 9 عيال. على 500 دينار. 500 دينار. يا جماعه شنو الجشع هذا؟ هذا رد نصيب على 500. مهر. تخيل محسن يبدا حياته في دين او ياخذ قرض، او يروح الرجال هذا مسكين يطق ابواب التجار من اجل اعطوني حتى اني اتزوج. يعني عودا على بنت في عراق نسبه مهوله، ما بقولها حتى لا يكذبون لنا الناس، يقول ترى في مبالغه، نسبه مهوله فوق ال 60% عنوسه، بسبب اللي قاله ابو عبد الرحمن من جشع والمقالات في المهور. ايضا من الجشع اللي ذكره الشيخ وليد، وهذا صارت معاي في مراسلات كثيره من قبل بعض الامهات وبعض البنات. تدري مثل شنو؟ بعض الاباء للاسف يرفض تزويج بناته الموظفات. ليش؟ ليه؟ طمعا شنو؟ فلوسهم، معاشهم. اعوذ بالله. تخيل على الاب هذا يتعمد تاخير البنت في زواجها من اجل معاش. ما هذا كيف اب هذا؟ للاسف ما يجوز هذا. اللي قاعد نسمعه ونشوفه بين الناس، محسن انا بقول شرعي صار لي 26 سنه. واعرف ان بعض الناس الان في البيوت من النساء الله يبارك فيهم ذات جمال واخلاق ومال وخلق عظيم قاعده في البيت سبت العنوسه. والله بعض الساعات من اسباب العنوسه التقاليد والاعراف التي ما انزل الله بها من سلطان. ما يزوج الصغيره قبل الكبيره، حتى الولد بيتزوج قال اصبر لان اخوك الكبير يبي يتزوج، هذا ما يبي عازف، الثاني راغب يقول لا لازم البنت وكذا. هذه امور ما انزل الله بها من سلطان. كذلك بعض الناس مثل ما قال عبد الرحمن قبل لا يزوج بنته، هذه معلومه سمعتها معناها مؤخرا، ياخذ عليها قرض. ايوه يقول اخذ قرض لان اخذ قرض واعطيك اياه لا زوجتك بكره ياخذ عليك. يقول انا الاولى في ليش تدخل بنتك على الزوج
في نفس محتقنه وسوء بند بان الزوج هذا طالع ببنتك يعني. ما يصير تبدا بالطريقه هذه. عليك ابو خالد. تفضل. نرجع لموضوع العمر، الحين عمر العنوسه من كم لكم؟ ايش مثل واحد ينقال له عانسه والواحده ينقال لها عانسه؟ انا بقول لك شغله، انا جلست مع اهل سوريا، العنوسه بسوريا ب 20 سنه. اوف والله 20 سنه، مو انا اتكلم. حسب الاعراف عندهم. في افريقيا عندهم 17 18 لازم تكون متزوجه خالصه. لي نظره. في الكويت اقولها ملء الفم، ليس هناك عمر للعنوسه، انا اقول هالكلمه. قد ياتيها النصيب في 50 سنه، قد ياتيها النصيب في 20 سنه. صح. والمراه على نشاطها، اهتمامها بنفسها، على ما تريد المراه ان تقدم لذلك الزوج، تاخذ 20 سنه تكون نفسيتها تعبانه وامراض، تاخذ 50 سنه تكون نشيطه، يعني يقول قبل طاف من القطار. انا بعقب كلام الشيخ وليد، كلام ما صح. يعني في مداخله على كلام الدكتور وليد. ليه؟ الان في ظاهره، طبعا الدكتور وليد يقول العنوسه ما لها يعني عمر، صحيح كلامه، لكن من اسباب العنوسه ايضا قضيه الفكر الان النسوي يا محسن، وقضيه الان ما له داعي الزواج، انت عيشي، نقول لا الله تعالى سمى الزواج صح، سكن. عيشي حياتك. الله تعالى سمى الزواج سكن، مستحيل الفطره الرجل لا يعرف يعيش بدون، عموما بدون امراه، والمراه مستحيل تعيش بدون الرجل مكمل للمراه والعكس صحيح. فقضيه الاكتفاء الذاتي وعدم حاجه الى الطرف الاخر هذا كلام مدمر للفطره وللبيئه صراحه. بيئه الانسان. اختم معاك ابو خالد. يلا. من الاسباب اني بكمل دراستي، ابي اخذ شهادتي، بكمل دكتوراه. اذكر قصه بسيطه، واحده كانت تبي تصير دكتوره، تزوجي وكملي ترى ما يمنع، لا اصير دكتوره، لين صارت دكتوره وعلى ما قالوا طافها قطار العمر او قطار الزواج. فقالت ابيات شعر، قالت لقد كنت ارجو ان يقال طبيبه فقد قيل فما سرني مما قالها، وقل التي كانت ترى في قدوة هي اليوم بين الناس يرثى لحالها، وكل مناها بعض طفل تضمه فهل تستطيع ان تشتري بمالها؟ الله يصير والله ما طبعا بوصل رساله حق ولي الامر، هذا اللي يرفض ما اتاكم ترضون دينه وخلقه. تدري يا محسن كم عليه ذنب؟ كم؟ الذنب الاول رفضه للرجل الصالح، الذنب الثاني ظلمه لبنته عدم تزويجها، الذنب الثالث ظلمه لنفسه بارتكابه هذا الذنب. كم معصيه ارتكب المحسن؟ الله يعطيكم العافيه على هالموضوع الحلو. الدكتور ابو خالد وليد الطراد والدكتور محمد العجمي مستشار ابوي على هالموضوع، صراحه اثريتونا واستفدنا، وصراحه كان حوار جميل للامانه. قبل محسن دقيقه بس عبد الرحمن ترى ما ادخل بس خلصوا. يا جماعه وسائل الاعلام، الكتاب، اهل السنابات، الناس اللي عندهم تاثير بالناس، قولوا حق الناس الكلام هذا، صح. انشروا، علموا الناس، والله يأنون بعضهم بالبيوت، تتمنى ان يكون لها من يلقى عليها الصوت وتعيش حياتها وتواكب الفطره الانسانيه. ديروا بالكم بس. تفضل سؤال مسابقه. حلو. نبي حديث نبوي واحد يذكر فيه ترقيب التزويج الرجل الصالح. هذا السؤال. هذا السؤال مسابقه. والجواب يا جماعه الخير ترى عند ابوي في السنابه، لا تجون تجاوبون عندي. والقرعه ان شاء الله بكره نفس الوقت. تراهم